الشباب، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. دائما مازالين مع السلسلة ديال تصحيح الامتحان الوطني الموحد للبكالوريا، شعبه مسلك صيانة المركبات المتحركه، خيار السيارات، اللي هما البكالوريا المهنيه. كنا الشباب دوزنا خمسة الحصص، هذه الحصة السادسة ان شاء الله بحول الله، واللي غنطرقوا فيها لل système ديال entretien des systèmes de confort et sécurité. الحصص اللي فاتوا كنا déjà شفنا الفترة الصباحية منها حصه، وشفنا الفترة المسائيه كامله، درنا فيها ثلاثة ديال الحصص ان شاء الله. شباب، ديما تنقول لكم ان كل module كيبدا بواحد l'énoncé، واحد الاعلان او واحد réclamation ديال ال client. فهاد l'énoncé اش يقول ال client؟ un client se présente à votre atelier de réparation automobile. انت خدام في واحد l'atelier وجا عندك واحد ال client، il réclame qu'il doit appuyer plusieurs fois sur la pédale de frein pour freiner. يعني كيوريك بزاف ديال المرات على ال pédale عاد كيفراني. sa voiture dont le système de freinage est représenté par la figure 3. شباب، تيقولنا بان ال figure 3 اللي هي هذه، هي اللي كت représenter ال frein اللي عنده في الطوموبيل هذه، فيها واحد، جوج، ثلاثة، يعني فيها مجموعة ديال العناصر. très bien، حنا ديما تنقول قبل ما تدخل في اي intervention حاول تسمي العناصر اللي كاينين في هاد ال schéma هادي. هنا السؤال رقم 4 اش يقول لي؟ nommer les éléments constitutifs du circuit de freinage. يعني هاد العناصر كاملين في هاد ال schéma غادي نسميهم. يلا الشباب، خليكم معنا، غنمشيو نسميوهم كاملين. هنا الا لاحظتوا بان في واحد الجهة عاطينا الارقام وحنا نعمروا السميات، وفي الجهة الاخرى عاطينا السميات وحنا غادي نعمروا الارقام. هادشي كامل راه غير باش يسهلوا علينا المأمورية. نخليو ال schéma شباب كما هو تيبان قدامكم في الصورة ونحاولوا نمشيو نسميو العناصر ديالنا. بالنسبة لرقم 1 هو pédale de frein. ركزوا الشباب على الكتابة بزاف وحاولوا تتقنوا les mots techniques كاملين، ما تحاولوش تغلطوا فيهم. رقم 5 هو tambour de frein. حاولوا تفاداو ديك tambour، pédale، يعني خصك طومبور ديالاش؟ tambour de frein. الرابعة conduite de frein او لا canalisation de frein. رقم 7 disque de frein، الى لاحظتوا disque de frein. 6 او لا étrier هو رقمو اللي رقمو 6. maître cylindre et réservoir بجوجهم رقمهم 3، وجوج هو servo frein. هادو هما العناصر اللي عندي في هاد ال schéma هادي اللي قدامكم، العناصر ديال ال frein. ديما كنقول لكم الشباب بان اول حاجة كتلقاوها في اي بديه ديال اي module راه هما العناصر ديال داك ال système، ضروري خصكم تكونوا عارفينهم. شباب، في la question numéro 15 اش تيقول لينا؟ pour chaque composant du circuit de freinage de 1 à 6، هادو هما les éléments من 1 حتى ل 6، sélectionnez la fonction correspondante من A حتى ل F. هادو هما les fonctions اولا les rôles، الادوار. وهادشي تنقولو ديما الشباب، ملي نعرف ال composant ضروري خصني نعرف الدور ديالو. فاهمين الشباب؟ هنا كل composant بالدور ديالو. يلا خليكم معنا باش نشوفوا الاجابة الصحيحه. طيب الشباب، الا لاحظتوا تتلاحظوا هنايا جمعنا كل عنصر مع الدور ديالو. la pédale de frein شنو الدور ديالها؟ permet au conducteur de commander et transmettre la force que le conducteur exerce sur la pédale au piston du maître cylindre. يعني الا كتوصل la force du conducteur تتوصلها لعند ال maître cylindre. هنا servo frein à dépression هو اللي كيدير، il s'agit du composant qui augmente la force exercée sur la pédale du frein par le conducteur. هو اللي تيكبر الجهد باش وركنا على ال conducteur، وهو الا كان خاسر هو اللي تيرجع ال frein قاصح. pompe à vide dans les moteurs diesel، il s'agit de la source de dépression. ال pompe à vide، pompe à vide هي اللي كنلقاوها في les moteurs diesel باش كتعطينا la dépression. Maître cylindre شنو الدور ديالو؟ Il s'agit du dispositif qui transforme la force provenant de la pédale et du servo-frein en pression hydraulique. هو تيحول من la force mécanique او l'énergie mécanique l'énergie hydraulique، او لا تيحولها ل pression. بالنسبة لل frein à disque اش كيدير؟ effectue le freinage، soit frein à disque ولا frein à tambour effectue le freinage. Réservoir لاش كيصلاح؟ contient le fluide qui alimente le système de freinage. هو اللي تيهز liquide de frein باش comme ça تيبقى عندي un stockage. فهم الشباب؟ هنا نفس الخدمة اللي درنا في هنا بالخطوط، درنا هنايا واحد مع ال C وجوج مع ال F وثلاثة مع ال E وال B والربعة مع B والخمسة مع D وستة مع A. يعني خصني ضروري نكون عارف les rôles ديال les éléments de frein. Question numéro 16 الشباب، اش كتقول ليا؟ Calculer l'énergie cinétique EC en joule، ماشي en kilojoule، en joule، et la distance de freinage en mètres d'un véhicule automobile qui roule à V اللي هي تقصد بال vitesse 80 km par heure ayant une masse، يعني وزن تيوزن 1050 كيلوغرام، فاهمين؟ Et sa décélération est à 5 mètres par seconde au carré. هنا شنو مطلوب منا؟ مطلوب منا نحسبوا l'énergie cinétique. مفهوم الشباب؟ شنو هي ال formule باش كنحسبوا l'énergie cinétique؟ EC كتساوي m fois v au carré على جوج، فاهمين؟ هذه هي la règle باش كنحسبوا l'énergie cinétique. يعني غنمشيو دابا نديرو التطبيق العددي. EC اش كتساوي؟ 1050. ديما ملي كنت نحسبوا الشباب la masse كتكون بالكيلوغرام، هما عاطينها هنا بالكيلوغرام، يعني ما نحتاجش نحول. وشنو اللي غنحول؟ اللي غنحول هي la vitesse. علاش la vitesse؟ لان ملي تنبغي نحسب تيخصني ضروري نحسبها بال mètre par seconde، ما نحسبهاش بالكيلومتر كما راه معطيه. يعني هاد 80 كيلومتر هادي خصني نحولها لل mètre par seconde. و déjà الشباب هاد les exercices ديال ال frein راه حنا خادمينهم، او لا الشرح ديال ال frein راه حنا خادمينهم، وعنده سلسلة كاملة او la playlist كاملة كتتعلق بال frein. غنخلي لكم ال lien ديالها في صندوق الوصف او لا نخليها لكم في la page Facebook، وخذوها وراجعوا بها مزيان ال système de freinage. فاهمين الشباب؟ EC يعني تساوي m fois v au carré. ها هي m هي 1050 كنحطوها directement. هاد 80 الا حولناها كتعطيني 22.22 mètres par seconde، وكندير لها au carré. فاهمين؟ كل شيء يكون على جوج. مفهوم الشباب؟ ملي كنحسب الا درت الحساب غتعطيني كتساوي 25000 او لا 259207 جول. ملي كنحولها لكيلو جول كتساوي 259.20 كيلو جول. فاهمين؟ وهاد الجول راها طاقة حرارية، يعني ان ال frein ديالي système de freinage تيحول هاد l'énergie cinétique تيحولها لطاقة حرارية في الاخر. الشق الثاني من السؤال الشباب شنو مطلوب منا؟ مطلوب منا نحسبوا distance de freinage. شنو هي العلاقة باش كنحسبوا distance de freinage؟ DF اش كتساوي؟ كتساوي VI moins VT كلشي أس اثنان على جوج مضروبة في ال décélération اللي هي y. فاهمين؟ هنا نمشيو نديرو l'application numérique. هذه هي العلاقة اللي كنحسبوا بها ال distance de freinage، يعني المسافة الحصر، المسافة اللي غنوقف بها، شحال خصني ديال المسافة عاد نوقف. وديما ال distance الشباب de freinage كتكون بالمتر، ماشي بال mètre par seconde. ملي تخرج لكم تحطوها بالمتر. وهاد ال vitesse ضروري خصنا نحولو نديروها بال mètre par seconde. هنا عطيناها لنا، هي عطيناها لنا بالكيلومتر، و déjà حنا حولناها، يعني ما نحتاجوش نعاودو نحولوها. نمشيو l'application numérique. شنو غنديرو؟ هاد VI هي ال vitesse initiale باش كنا غادي، وال VT هي ال vitesse terminale. غالبا ال vitesse terminale كتساوي zéro. علاش؟ بلا ما نتسوق ليها غندير تساوي، وغنمشي ندير 22.22 au carré، نديرو ناقص صفر باش ما ندوخش. هادشي كلشي au carré، مفهوم؟ على من مقسوم؟ مقسوم على جوج مضروبة في خمسة. هاد y شحال كتساوي؟ هي عطاوها لنا، y راه هي ال décélération كتساوي 5 mètres par seconde au carré. هادشي كلشي كيساوي 493.72 على من؟ على 10، باش في الاخر كتساوي ليا 49.37 متر. هذه هي المسافة اللي خصها الطوموبيله باش توقف، 49.37 متر. فاهمين؟ هذه هي المسافة اللي خصها، يعني الطوموبيله اللي كانت غادية ب 80 كيلومتر في الساعة غتحتاج 49.37 متر عاد باش تحبس. هنا الشباب راه حنا ما دخلناش فيها le temps de réaction du conducteur، يعني ما حسبناش داك الوقت اللي فكر فيه ال conducteur، حسبنا théoriquement فرانا من اللي فرانا ال conducteur حتى وقفات الطوموبيل. الشباب نكتفيو بهذا القدر هذا، الله يجعل البركه. نخليو ال partie الاخرى الفيديو اخر باش ما يجيناش الفيديو طوال. الا كنتو الشباب كتستافدوا ما تنساوناش من التشجيعات ديالكم وبارطاجيو مع صحابكم باش comme ça تعمل الفائده. هذا هو le souci اللي عندنا، هو ان بزاف ديال الناس يستافدوا وبزاف ديال الناس ياخذوا البكالوريا ديالهم، والله يسهل على الجميع. وما تنساوناش عاوتاني من صالح الدعاء ديالكم. السلام عليكم.